السلام عليكم متابعينا. اليوم ويانا موديل اشور، الموديل هذا 2025، اول الطرحات من يمه، يكون 6 ابواب، طابقين ملحق، كل الكنتور ملحق، واسفلهم بيبان وسط، يكون المفصولات كل وحده على حده. القطوعات الداخلية تكون حسب رغبة الزبون. الخشب المستخدم هنا يكون كله 5 ملم والداخل 4 ملم صاج طبيعي، فرش وقبق بلوك، التوج، النقوش، لف الابواب، دنق الكنتور، كله يكون زان مصري مثل ما موضح بهذا الشكل. زاوية الملابس وارتفاع الكنتور ايضا، بيبان عدد 2 ومجال اسفلهم. ميز البلازما يكون بيبان عدد 2 ومجار. نواعم يكون ايضا دنق نفس الكنتور. كوميديات الشرباية والشرباية، الشرباية تكون حسب رغبة الزبون من ناحية الشكل واللون. هنا يكون هذا الشازلون هدية عروض نهاية السنة بهذا الشكل. وهذا ميز المراية يتكون من بيبان عدد 2 3 جرارات وسطية، والإطار يكون تابع حسب إطار الشرباية. راح يكون سعر هذا الموديل 2,450,000 مع خدمة الشد والنقل داخل بغداد مجانا. معمل ومعرض السيف بغداد جديدة خلف جامع السامرائي.